أصدقائي المشاهدين، مساء الخير. مرحبا بكم في هذه الحلقة اللي غنتكلموا فيها على المقدمية والشيوخ. بلا شك كتعتبر الوظيفة ديال المقدم أو الشيخ من أقدم الوظائف المخزنية في التاريخ ديال النظام السياسي والإداري المغربي. إلا رجعنا للتاريخ غادي نلقاو في مجموعة من المحطات على الأقل في القرن السابع عشر والثامن عشر والتاسع عشر أن المقدم كان في المدن الكبيرة، لأن التاريخ ديال المغرب للأسف ما كانش تاريخ خصوصا اللي كتبوه المغاربة فاش نمشيو للناصري ولا تنمشيو للضعيف الرباطي ولا مؤرخين من مختلف المناطق، تلقاوهم كيكتبوا على الأحداث السياسية الكبرى وتكتبوا على الشخصيات وعلى الهرم ديال السياسة، ولكن تنلقاو نتفات من هنا ومن هنا حول شخصية المقدم. بلا شك المقدم كان في المدينة القديمة ديال فاس وكان عنده دور، وفي مجموعة من الكتابات كنلقاو أنه كان فلان مقدم وانتقلت يعني تمقدميت من فلان من عائلة فلان لعائلة فلان إلى آخره. نفس الشيء على الأقل في القرن 18 و 19 كنلقاوه في البوادي المغربية. ولكن قبل ما نتكلموا على المقدم والشيخ كوظيفة أو رتبة في الجهاز المخزني، خصنا نحددوا المعنى ديال هذه الكلمة هذه وكيفاش أنها بالدرجة الأولى هي كتعبر على واحد المرتبة اجتماعية لأشخاص معينين. كنعرفوا قبل يعني إلى عهد قريب في البوادي المغربية وقبل الاستعمار كانت الرتبة ديال المقدم ما كتعطاش لأي كانت كتعبر على واحد يعني المرتبة الاجتماعية، وكانت كتعطى مجموعة من العائلات اللي عندها الجاه اللي عندها المال، وكان المقدم بمثابة العريف اللي كيكون عارف الوسط اللي كيعيش فيه مزيان، ولكن في نفس الوقت عنده واحد السلطة وعنده واحد التقدير من طرف هذوك الناس. يعني المقدم ما كانش غير في الرتبة المخزنية، كنلقاو المقدم مثلا ديال الزاوية، ونفس التراتبية كنلقاوها مثلا بين الحرف. كاين الامين او الامين ديال التجار اللي هو بمثابه المقدم، او الامين ديال الحرفيين، الامين ديال الصياغه ديال اي مجال كنلقاو فيه واحد الامين اللي هو بمثابه مقدم. كذلك الامر بالنسبه للزوايا، واحد الكبير ديالهم اللي كيمثلهم تسمى مقدم. نفس الشيء بالنسبه للسكان، سواء في الحواضر مقدم الحومه او في القرى مقدم المدشر او الدوار او القبيله. طبعا إلا بغينا نرجعوا للتاريخ ونرجعوا حتى للواقع باش نفرتكوا ولا باش نفهموا كيفاش طورت هذه الوظيفة هذه وكيفاش تغيرت النظرة إليها عبر التاريخ، لابد أننا نقسموها لجوج ديال المراحل ديال التطور ديالها. بلا شك قبل ما يجي الاستعمار سنة 1912 كانت تمقدميت كتعتبر واحد الشرف كبير، وكانوا الأسر الكبيرة ولا العائلات ولا الأسماء الكبرى سواء في البوادي أو في الحواضر هما اللي كيتنافسوا باش يحصلوا على هذه الرتبة. طبعا لماذا؟ لأنها كتعطيهم مجموعة من الامتيازات كتخليهم أنهم يتصلوا بالقادة، يتصلوا بالمخزن، أنهم يكونوا في دار المخزن ويكونوا قراب للمخزن ويكونوا في الخدمة ديالو. طبعا إلا كانوا في الخدمة ديالو هذا كيعطيهم مجموعة من المصالح والامتيازات، ولا كانوا بعاد عليه طبعا يقدروا أنهم ناس اخرين منافسين ديالهم يتسلطوا عليهم. وهكذا كانت هذه التمقدميت كتعطى الأسر الكبيرة. باش نفهموا الجهاز المخزني مزيان، لأن بزاف ديال الناس عندهم واحد النظرة في السنوات الأخيرة للأسف تعطت واحد النظرة مشوهة للتاريخ ديالنا. كنحاولوا أننا نزوروه بيدينا. كيفاش؟ كنحاولوا أننا ننظروا للدولة اللي كانت عندنا سواء المخزنية الدولة العلوية ولا السعدية واللي كانت منها كأنها دولة بطولات ودولة متكاملة. النظام ديالها وهذا الشيء خصنا نعرفوه كان نظام على قد الحال، أي أنه كان كيعتمد على واحد الهرمية اللي كل واحد فيهم من فاس من دار السلطان القياد اللي كيكونوا في المدن ولا في العمال اللي كيكونوا مشرفين على مناطق كبيرة، القياد الصغار المقدمين،
كان هذا النظام هذا هو نظام ما كانش كيخضع للاجور، ما كانش واحد النظام اللي هو محدد كوظيفه ديال الدوله اللي كنعرفوا حاليا، وكان كذلك خاضع للمساومات. كان كيعتمد بالدرجه الاولى على الضريبه. يعني المعنى ديال هذا الشيء كامل هو شحال كتعطي واش تقدر تنتزع ما هو اكثر. طبعا كيكون مثلا شي قائد في شي بلاصه، شي جوج ديال الاشخاص كيتقاتلوا على القياده مثلا في شي هضمه، ولا كيتقاتلوا عليها مثلا في منطقه من المناطق سواء في الوسط او في الجنوب. اللي قادر انه يدفع بزاف ديال الضرائب هو اللي، طبعا الضرائب بين قوسين المكوس الى اخره الشرعيه، ولكن كتبقى ضرائب لان المساله هي مساله متعلقه بالمال ومتعلقه بما يقدمون. في هذا الاطار هذا خصنا نعرفوا ان الدور ديال المقدم كذلك هو دور ديال من يقدم. اذا هو مقدم ولكن كذلك يقدم الهبات، وكيقدم مثلا العرف الناس اللي كيدوزو تماك ديال سواء كانوا السلطان ولا القياد اخرين، وكيقدم من الدار ديالو الماكله، ويقدم مجموعه من وياخذ من عند الناس مثلا في المواسم ديال جني الزيتون ديال، لان المغرب كان بلد فلاحي وكان كيعتمد على فلاحه معيشيه، وهذه الفلاحه المعيشيه عبر عصور رغم المجاعات رغم القساوه اللي دازت عليه كان الجهاز المخزني كله كيعتمد على هاد الضرائب هذه وعلى الشيء اللي كيقدموه السكان في مجموعه من المناطق. في هذا الاطار هذا المقدم كان كيلعب دور ضريبي، يعني كان كينتزع من السكان سواء باللين وبالاستماله او لا بالعنف باش يعطي القياد، والقياد بدورهم باش يعطيو للكبير. غادي نجيو ما بعد الاستقلال. طبعا فاش جات فرنسا كنعرفوا ان النظام ديال فرنسا كان نظام مزدوج. كانت خلات الاداره المخزنيه بجميع الرتب ديالها وجميع المستويات ديال التراتبيه ديالها، من السلطان البشوات القياد الى اخره. طبعا كلهم كانوا في صف معها وكانوا في الخدمه ديالها. كان نظام مزدوج، كاينه دار المندوبيه او دار الاقامه، وكاين كذلك السلطان ووزاره الاوقاف اللي في يده، والقضاء الاسلامي، وباقي الوزارات او البنيتقات اللي كانوا كيسموهم السلطانيه. وفي هذا الاطار هذا كانوا القياد في المناطق، وبقى الدور ديال المقدم يعني ما تحولش بزاف، باقي في الخدمه ديال القياد، والقياد بدورهم في الخدمه اما ديال هذوك الضباط ديال الشؤون الاهليه اللي كاينين من فرنسا، اللي كيتكلفوا يعني بحال قلنا هما العمال وهما اللي بيدهم القرار، او لا في الاتصال ديالهم مع السلطان الى اخره، لان الضرائب راه باقي كيتقدموا، باقي كيعطيوهم المقدميه. خصنا ما ننساوش بان النظام كان مزدوج، وكان رغم ذلك كانوا الهبات كيتقدموا، وكانوا مجموعه من المكوس ومجموعه من الهدايا. طبعا هذا النظام هذا غادي نعرفوه اكثر في الميكرو ديالو في مثال قريب. مثال قريب مثلا الى عهد قريب في السبعينيات، كان المغربي فاش يبغي يمشي عند المقدم يصوب مثلا شهاده السكنه، ولا يصوب مثلا شهاده العزوبيه، يتزوج ولا شي شهاده بحال هكا، ولا شي خدمات الى اخره، كيحتاج المقدم او الشيخ. كان عادي جدا انه يدي معاه دجاجه، ولا يدي معاه شي بيضات، ولا يدي معاه شي نص لتر ديال الزيت، ولا يدي معاه كل منطقه يدي معاه شي حاجه يديها، عادي جدا عادي. يعني من المسائل الجاري بها العمل، لان هذيك هي المقدم ولا الشيخ من هذاك الشيء مناش كياخذ. اذا هذا النموذج اللي هو ميكرو مصغر كان ساري المفعول عبر التاريخ، وكان عادي جدا. قلت بان فرنسا اعتمدت على المقدميه واعتمدت على القياد، وهنا هذه الفئه هذه كرات العصا في الحقيقه، كرات العصا من جوج جوايع في يامات الحمايه. كرات العصا من القياد اللي كانوا ما كانوش كيرحموا، كانت المتطلبات ديالهم كبيره، وكانوا دائما كل مره ينزلوا على هاد المقدمين هادو يجيو عندهم ويكلفوهم بزاف ديال الامور انهم يجيبوهم الى اخره. كان واحد الحقره، يعني النظام المخزني عبر التاريخ شي كيحقر على شي، كما كيقولوا هوبا سبيريت، كلنا محقورين وكلنا حقاره، يعني شي كيحقر على شي.
في اطار هذه التراتبيه هذه كان واحد العرف اخر اللي هو انهم كانوا منبوذين من طرف السكان، خصوصا في المرحله الاخيره من الاستعمار، لانهم حصلوا هما في الخدمه ديال واحد النظام، وهذا النظام بدا كيفقد المشروعيه ديالو. يعني فاش بدات المقاومه وجيش التحرير كانوا مجموعه من المقدمين والشيوخ سواء في المناطق الحضريه او القرويه اغتالوا لانهم كانوا كيتعاونوا مع المستعمر، وكانوا يعني كانت هذه هي الوظيفه ديالهم الاستخباراتيه او لا الاستعلاماتيه ضد الوطنيين. هنا بدات صفحه جديده. فاش غيجي الاستقلال احتفظ بهذه الفئه هذه كما احتفظ بالاعيان في الحكومه وفي البرلمان، واستمر يعني نفس النسق المخزني. يعني المخزن استرجع طبعا مجموعه من الوظائف. غادي نرجعوا المخازنين نتكلموا عليهم، لان المخازنين هما من بين اقدم الوظائف اللي كاينه في المخزن. قبل ما يكون عندنا رجال الدرك الملكي ورجال الشرطه، كانوا المخازنيه هما اللي كانوا في النظام القديم ديال المخزن قبل ما تجي فرنسا. قلت بالنسبه للمقدميه بقاو في نفس النسق، بقاو في الخدمه، ولكن للاسف هنا واحد الاذكياء ديال هندسه المنظومه الاداريه ديال وزاره الداخليه اعتمدت على المقدمين وعرفات الاهميه ديالهم والشيوخ، ولكن ما بغاتش تدخلهم كوظيفه رسميه، يعني ولا هو موظف رسمي عنده سوايع الى اخره. قلت لهم نخليهم في نفس الاطار القديم، لان الفعاليه ديال المقدم ما عنده حتى شي معنى الا ما كان من السكان. يعني هو راه ما غاديش تخلصوا وزاره الداخليه، غادي يبقى يتخلص من السكان. علاش؟ لان هذيك تتخلص من السكان هي اللي كتخليه دائما في جنبهم، ودائما سيق لهم الخبر، ودائما كيقلبوا عنده هو مصالح في هذاك الجره ديالو. هنا لعقود طويله، راه من الستينات من الاستقلال راه حتى التسعينات حتى لواحد الوقيته عاد بداو كيعطيوهم واحد شويه ديال الصالير بسيط. راه انهم كانوا واحد الوقيته كيعطيوهم حتى غير 700 درهم. قلت بان الغرض من هذا القرار هذا كان من اجل فعاليه هذا الجهاز هذا، لان وزاره الداخليه بغات ان هذه المقدميه يؤديوا الدور ديالهم. طبعا الدور الاستخباراتي راه ماشي عيب، في اي دوله في العالم كاين اجهزه استخباراتيه، سواء اجهزه سريه او بشكل مباشر. شنو هو الدور ديال المقدم؟ عنده جوج ادوار. عنده دور اداري، كيتمشي عنده يعطيك شي شهاده الى اخره، تعرفك فين ساكن الى اخره، لان هذاك اللي في الاداره موظف هو كيسني وكيقاد وكيكاشي، ما عارفكش انت، يعني كيتعامل مع الورق. ولكن المقدم هو اللي يجي في واحد المرحله ديال انه بين الاوراق والمواطن، هو كيعرفك بطريقه فيزيائيه، تعرفك انت فين تتسكن، عند من تتسكن، وفين كاين هذا الى اخره. تيدير واحد هو اللي كي يتاكد من هذوك المعلومات وكيصدق عليهم الاداره. اذا هذا دور اداري. وكاين دور اخر، دور استخباراتي استعلاماتي. الدور كذلك هو من الادوار ديالو، لان بعض الناس تيشوفوا فيه انه برقاق. هو ماشي برقاق، لان النعت ديال البرقاق هو نعت يعني قدحي. هي وظيفه مثل غيرها من الوظائف، والوظيفه الاستعلاماتيه كاينه. علاش؟ وعندها ايجابيات، لان الا جينا نفهموا السلطه، اي واحد كيحكم واي سلطه في اي بلاد عندها واحد الهاجس ديال انها تحكم، وباش تحكم خصها تعرف. تفهمنا؟ باش تحكم في واحد المجال خصك تعرفه مزيان، تفهمه، اما تعرفه بطريقه علميه، اما تعرفه بطريقه هادشي اللي كيديروا مثلا في الدول الغربيه، تيديروا لي سونداج، تيديروا استطلاعات الراي، تيديروا معاهد، تيديروا دراسات نفسيه، دراسات اجتماعيه. حنا ما عندناش هادشي بزاف، لان تقليديا هو المقدم والشيخ عارفك باش تعشيتي، عارفك فين تمشي، عارف عليك الشاده والفاده، عارف شكون جديد في الدوار، عارف شكون اللي تحول من هذا الحي لهذا الحي، عارف شكون اللي جديد في الحومه الى اخره. اي حاجه عارفها. وبالتالي هذا الدور الاستخباراتي هو دور، انا في نظري بكل موضوعيه، هو دور عادي في اي دوله وله مبرراته. بحال دابا في حاله الارهاب، بحال دابا في حاله مثلا مخالفه القانون،
بعض التهديدات. وهذا الشيء تبدو المقدميه والشيوخ تبدو الفعاليه ديالهم من بعد الاحداث ديال الدار البيضاء، تبدو الفعاليه ديالهم في التصدي للخلايا الارهابيه النائمه. كانوا يعني فعالين في هذا الاطار هذا وكيشموا يعني الحاجه فيما كانت مزيان. هذا دور. وبالتالي الراي ديالنا في المقدميه راه هو ما يمكنش نجزئوه في الراي ديالنا كامل في المخزن، لان ديما كنتكلموا على المخزن. كنت درت واحد الحلقه شحال هذه على ما هو المخزن، وحاولنا نتعرفوا عليه من خلال هند عروب في العلوم السياسيه، محمد نبيل مولين في التاريخ، كيفاش نشأ المخزن، شنو هي الجذور ديالو من السعديين العلويين، كيفاش المراسم ديالو الى اخره. الموقف ديالك من المخزن ككل، لان شي واحد تيقول لك انا اونتي مخزن، انا ضد المخزن، ولكن المخزن كجهاز راه ماشي هو شخص الملك، راه ماشي هو مؤسسه وزاره الداخليه ولا الدوله، راه هو المخزن هو بنيه مجتمعيه. المخزن راه كاين فيك انت بعض المرات. كيفاش؟ المخزن هو بنيه فكريه، هو تقاليد للتحكم والسلطه. والسلطه كما كنعرفوا اليوم مثلا في الفلسفه وفي العلوم السياسيه ما كتختزلش في هذاك اللي كيحكم. السلطه هي بنيه ساريه المفعول في المجتمع، عندها اليات داخله في الاسره، داخله في اطار الجمعيات، في اطار المجتمع المدني، عندها استراتيجيات للتوغل. نقدروا نحيدوا المخزن، لان تقول لك يقولوا اونتي مخزن، تيقول لك نحيدوا المخزن، نحيدوا النظام. راه الا حيدتي النظام ما تعنيش انك حيدتي المخزن، لان المخزن هو لعبه اكبر من النظام. مثلا لان جيراننا في الجزائر كيعايرونا بالمخزن. المخزن في نظري عنده سلبيات عنده ايجابيات، والمخزن يمكن يتصلح يمشي لقدام. نرجعوا للمقدميه. المقدميه جزء من الجهاز. الناس اللي كيشوفوا فيهم بالكاكا خصهم يشوفوا فيهم كمواطنين موظفين كيأديو واحد ادوار وظيفه استعلاماتيه ووظيفه اخرى اداريه. ولكن هذه الفئه هذه في الحقيقه انا خدمت معاهم ماشي كمقدم ولا قراب ليا، ولا خدمت معاهم في 2011. يعني كانوا قراب ليا في 2011 في 20 فبراير وداك الشيء، وكنا في الرباط وفي تطوان، وتعرفت على واحد السيد وشفت التماره ديالهم، ماشي زعما كيعطينا الاسرار ديال غير التماره ديالهم، هما ضاربين تماره بزاف. وخدمت معاهم عاود في الإحصاء العام للسكان والسكنة ديال 2014 كباحث ومراقب إحصائي، كانوا خدامين حتى هما في الميدان. وخدمت معاهم في واحد المرة في 2016 في الانتخابات اللي كانوا داروا. كنت رئيس ديال واحد المكتب، وكان معنا القائد، كان معنا داك المقدم. دائما فاش نكون انا مع هاد الناس هادو كنجمع معاهم، كنجر منهم الهضره. والخلاصه اللي قال لي واحد المقدم منهم، وكلهم كيشاطروا بمعنى او باخر، كيقول لك اودي راه الفلوس في الجهاز المخزني جايه من الفوق وهي كتقلال، هما وصلوا واحد 4 ريال، وتماره جايه من التحت وهي كتقلال. يعني هما هازين واحد التماره كبيره، عرفتي كيعاودوا لك راه تيضربوا تماره في هذه الانتخابات هذه. هز هذا المكتب دير لهنا تيخدم، هو ما عندوش الوقت 24 ساعه على 24 ساعه هو في خدمه المخزن. التليفونات من هنا، يجي لهنا، سير دي هذا وشنو هذا، ويجي يعطيني اخبار على هذا، واش في راسك هذه الى اخره، يجي لهنا سير. هو ما عندوش يعني وظيفه محدده. هذاك اللي خدام في المكتب خدام 6 سوايع 8 سوايع، يجي تيقضي الاغراض ديالو بين المهام ديالو. بينما المقدم ما واضحينش المهام ديالو، عنده بزاف ديال التماره وشويه ديال الفلوس. وبالتالي هذه الفئه هذه خصنا نشوفوا فيها بطريقه اخرى موضوعيه في نظري. خص اولا يتم تحديد يعني المهام ديالها باش تولي مهام مؤطره، وخاص كما عندنا في الشرطه كاين الشرطه في خدمه المواطن وانسنه الشرطه الى اخره، ومجموعه ديال المشاريع اللي ولات كدار في اطار دوله الحق والقانون الى اخره، وهذه الشعارات ان هاد الناس هادو على الاقل حددوا لهم مهام محدده. وحتى المهام الاستخباراتيه ما فيهاش العيب، يعني ما فيهاش العيب، بالعكس اننا نحاولوا نحطوا هاد الناس هادو نعاودوا لهم الاعتبار ديالهم، باعتبار ان هذه الوظيفه ديالهم هي اقدم وظيفه مخزنيه، ومن جهه اخرى اننا ناثروا العمل ديالهم ونحاولوا نقدموه للمواطن بواحد الطريقه واضحه، باعتبار ان المواطن هو هذاك العون او هذاك الموظف او هذيك العين ديال الدوله اللي كتسهر على المصالح ديالها واللي ما كتنعسش،
واللي في جنب المواطنين. وبالتالي الا رجعنا مثلا للسبعينيات، داكشي اللي كتب احمد رضا قديره واللي كتبوا صحفيين فرنسيين في اطار الانقلابات اللي دارت على الحسن الثاني والهضره على الفساد الى اخره، راه الفساد اللي كان في المنظومه المخزنيه ككل، المنظومه ديال الدوله ما يمكنش لينا نختزوه في مقدم، وهو في ادنى السلم. هو كان ثقافه سياسيه في الجهاز باكمله، في الجهاز ديال الدوله. والقضاء على الفساد كما كيقولوا المغاربه، تيقول لك الا بغيتي تسيق الدرج بدا من الفوق. القضاء على الفساد كان من المفروض انه يتم عبر اجراءات. ما يمكنش ليك انت كتخدم هاد الناس ب4 ريال وكتنتظر منه انه يكون نزيه. اذا غادي نرجعوا للاستراتيجيه القديمه اللي كانت دارت وزاره الداخليه، يقول لك الفعاليه ديالهم هو الا ما عطيناهمش باش هما يقلبوا على ما ياكلوا، بالتالي يديروا خدمتهم مزيان ويديروا يدهم في السكان. الوغ من هنا خص يكون واحد العداله، يعني وظيفه وتكون عندها شروط ويكون عندها مثلا، لان اليوم تنشوفوا جيل جديد من هاد الناس هادو فيهم شبان الى اخره، خص العمل ديالهم يكون مؤطر، اشنو خصو يدير اشنو ما خصوش يدير. هنا غادي نذكر واحد الحادثه اخرى. فالاحتجاجات الاخيره ديال السنه الماضيه ديال الاساتذه المتعاقدين في الرباط، واحد المقدم، واحد السيد شاب صغير ضرب وركل هذوك المتظاهرين، وهذا الشيء ما كانش من حقه لانه ما عندوش صفه، وحتى الا كانت عنده صفه هو ماشي شرطه وماشي مفوض، وحتى الا كان شرطه راه كحلها. هنا تنشوفوا ان هاد الناس هادو مساكن، هذاك السيد كان متدرب وتستغل، لانه كيشوف انه باش ما كان عنيف وكان يعني ضد هاد الناس هادو كيبين الصلاحيه ديالو، كيبين الخدمه ديالو. وهنا هذه هي المأساة ديال هذه الفئه، هذه انها فئه مستغله. الا كان القانون ديالها واضح والادوار ديالها واضحه غادي تخدم بواحد الاريحيه، والدور ديالها الاستخباراتي راه ماشي برقاقه. اصدقائي المشاهدين، هذه فقط موقف ديالي، نقدر نكون انا غلط في شي معطيات. بغيت نذكر بان هذه الوظيفه من اقدم الوظائف في الجهاز المخزني، وبغيت كذلك نوضح انها خصها مجموعه من القوانين المهيكله اللي غادي تاثرها واللي غادي تخليها تكون وظيفه اللي فيها واحد البعد ديال المصلحه ديال البلاد وديال المواطن. الا كانت عندكم اراء، توضيحات، تعليقات، اضافات، ما تنساوش تكتبوها اسفل الفيديو وانا غادي نجاوب عليها. الى اللقاء.